شكون فيكم مازال ما جربش هذه الكريمة كراميل؟ تجي بزاف بنينه، راح تفارسيو بها كامل les sablés تاعكم، même les délices، تخرج لكم كمية كبيرة بطريقة سهلة وسريعه، مكونات بسيطه. احتفظوا بالوصفه. كاسرونه ولا في مقلة لازم تكون ثقيله، نديروا كاس تاعنا تاع السكر ونديروا فوق النار باش يذوب معنا هذاك السكر ويتشكل على شكل كراميل. كي تشوفوا كامل ذاب مليح، نزيدوا له مغرفه ونص تاع الزبدة ونخلطوا حتى يذوب هذيك الزبدة وتتجانس مع هذاك الكراميل. نزيدوا عليها كاس غير ربع تاع la crème fraîche ونقعدوا نخلطوا حتى تتشكل معنا الكراميل. ونجيبوا récipient تاعنا نفرغوا فيه هذيك الكراميل كامل، نغطوها papier cellophane ونخلوها تبرد لمدة 6 سوايع في الثلاجة حتى تشد روحها وتوصل لهذا القوام. نديروها في récipient واحد اخر ونخلطوها بالخلاط الكهربائي حتى يتبدل اللون تاعها الى ذهبي فاتح، و la caramel تاعنا راهي واجدة. la crème بزاف بنينه، لازم تجربوها وتحتفظوا بالوصفه. اذا عجبتكم ما تنساوش تخلوا les commentaires و abonnez كالعادة.